معايا الآية ديت. اسمع. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. دليل قاطع على مساحة الاختيار بتاعتك بتوديك فين. طبعا من أركان الإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره. قدر نوعان: محتوم ومعلق. المحتوم زي اللي اتكلمنا عليه فوق، اللي انت مالكش دخل فيه، لكن المعلق اللي ممكن يتغير، وهي دي القوة الخفية اللي في ايد الإنسان: الدعاء. الاوبشن الرباني اللي اداه لعبده انه يخرج من قدره لقدره. ايه يا ابني انت لبست كده ليه؟ انا هاخد اجازه بدون مرتب، وهفضل ادعي دعاء واحد بس عشان اغير قدري. ويا ترى بقى ايه هو الدعاء اللي انت عاوز تدعيه؟ ان اقبض بالدولار. وطبعا مش معنى ان الدعاء بيغير القدر انك تسيب المسببات زي اخينا دوت. والله انت عاوز تقبض بالدولار فعلا، اولا اهل نفسك لشغل فعلا يديك بالدولار وتجتهد وتبقى مؤهل لده، وهنا بقى تدعي ربنا انه يرزقك الفرصه المناسبه ليك، وطبعا بالصبر مش كن فيكون. طالما اجتهدت ودعيت ربنا هيجازيك خير اكيد. فانت اعرف ان لا رد لقضاء الله اللي انت ما تعرفوش، لكن اللي بيحصل نتيجة اختياراتك اللي انت مخير فيها. ولحد هنا خلص الفيديو. اتمنى لو عجبكم الفيديو ادعمونا بلايك وشير عشان يوصل لاكبر عدد من المتابعين. كنت معكم مصطفى سعد، السلام عليكم.